مع البهايم اللي بضلوا ناقديني على كل شغلة. والله بهايم وحياة امي، مش عم بمزح. فانا محظوظ على قد ما في بهايم بخلقتي وبحياتي، على قد ما في محبين بحياتي. والحمد لله رب العالمين على محبتكم، الله يديمها يا رب. بحبكم كتير، ميرسي. ان شاء الله هيك دايما نجاحاتنا بتبقى مستمرة بهالطريقة الحلوة. قلت مندخن سيجارة مع بعض وفوت على الاستوديو وكفي موسيقى. يا جماعة ما تقولوا، ما تقولوا كلامي. الشعب الليبي هو شعب شقيق. أنا عندما خاطبت المجتمعات الذكورية لا يمكن أن أكون أخاطب شعب. لماذا بعض البشر تحسست من هذا الكلام؟ شعب ليبيا هو شعب شقيق. أصلا هن لما أنا بيجي بقول لا تحية إلى المجتمعات الذكورية في العالم العربي، قلت مجتمعات الذكورية اللي هي كتير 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 كتيرة. فأنا مخصص قلت المجتمعات الذكورية، أينما يوجد مجتمعات الذكورية لا تحية لهم. عيب التأويل والتزوير. حب كبير للجزائر اخواتي. يلا عم نحضر العمل مع اخي سولكينج، ان شاء الله بتحبوه، كسر الدنيا. مصر كتير بتحبك على فكرة، انا اللي كتير بحبه لمصر، انا اللي بموت على مصر. شو سر كل هالمحبة والنجاحات؟ الله وعلى حقيقتي، وما بكذب ولا بلف وبدور على الناس اللي بتحبني. هيك الحمد لله رب العالمين. كل عام وانت بخير يا حلوة لين. ولك بتشرف في المغرب ان شاء الله يا رب. عملنا قرطاج، عملنا موازين، عملنا جرش، عنا O2 ب UK. هلا شو وقت تجي العراق تسوي لك دولمة؟ يلا المرة الجاية. هلا عم نحكي بحفلة قريبة، بس اذا بيجي وما بتطعموني دولمة حازعل هالمرة. ميل بسوريا كمان يا رب بإذن الله قريبا. أنا من مصر، يقبرني قلبك حبيبي يا زياد، انت يا فنان. ليه ما تغني خليجي؟ ان شاء الله. يلا سلمت عليكم، بحبكم كتير. يقبرني قلبكم، يقبرني رب كل الناس اللي بتحب الخير.